السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله فيديو جديد وصفة جديدة غنشارك معكم الشهدة اللي كطلع رائعة بفكرة جديدة وطريقة بسيطة. ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. المقادير اللي غنحتاجو في الوصفة ديال اليوم ان شاء الله: هنايا زلافة ديال دقيق الفورس، الدقيق الابيض، وزلافة نص دقيق ابيض ونص دقيق الفينو، الزيت، الزبده مذوبه، وهنايا كاينه دقيق الفينو، الدقيق الناعم، وهنايا كاس ديال الحليب، معلقه ملح، معلقه خميره، معلقه كبيره سنيده، اي 2 معالق صغار ديال سكر سنيده. يقدر تقلوا منه الا ما تاخذوش الحلاوه بزاف. وهنايا ساشيه ديال خميره الحلويات، غناخذ منها معلقه صغيره وغنخلطها مع الدقيق الفينو. تقدروا بلاصه هاد الفينو ديروا السميده رقيقه، غير هذا كيجي ناعم. في هاد الوصفه غندير مع معلقه صغيره، غنخلطها مع هاد الدقيق ديال الفينو وغنخليه. وهنايا عندي ماء بارد، في حاله احتاجيت درت الحليب واحتاجيت الماء غنزيد نكمل الخليط ديالي بالماء. ندوزو ان شاء الله لطريقه التحضير. غربلت الدقيق، غندير عليه بسم الله معلقه صغيره الملح، معلقه ديال الخميره، ومعلقه ديال السكر سنيده. ما تكتوش بزاف الخميره حيت الجو دابا سخون شويه، من الاحسن باش يعاونكم في الطرق. غندير الحليب، غنخلط العجين ديالي في الاول بكاس ديال الحليب، نحاول نخلط حتى كينسجم ليا الحليب مع المكونات. وغنزيد في نفس الكاس غندير الماء. كما قلت لكم عندي هنايا ماء بارد، وغنحاولوا العجينه ما نجريوهاش، تكون القوام ديالها قاصح شويه. بالنسبه للكميه يمكن لكم ديروا هذه الكميه اللي درت، كما يمكن لكم ديروا كميه اكثر. غندلك هذه العجينه، غنعطيها حقها شويه في الثلج، غنجمع العجينه ان شاء الله ونرجع لكم. ما دلكت العجينه ديالي ما دلكتهاش بزاف، غير واحد 3 دقائق او 4 دقائق. كيف كتشوفوا القوام ديالها قاصحه. انا خدات مني كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء. غناخذ واحد زلافه بحال هكا ندهنها بالزيت، وغنحط فيها هاد العجين، غنخليه يرتاح واحد 3 دقائق، وغندير ليه هاد البلاستيك الغذائي وغنخليه يرتاح واحد 3 دقائق حتى يعاود يرتاح. ونرجع لكم ان شاء الله للطريقه الاخرى فاش غنشكلوه ان شاء الله. بعد ما خليت العجين ديالي كما قلت لكم حتى ارتاحت واحد 3 دقائق، غناخذ يدي هكا ندهنهم بالزيت، وغنحاول نقطع هاد العجين ديالي على شكل كرات يكونوا كبار، وغنحطهم هكا في هاد القصريه حيت خصهم يرتاحوا ليا باش يعاونوني في الطرق ديال السمنه كبيره. كيف كتلاحظوا غنحاول نخرج منهم 4 ديال الكويرات، نحاول يخرجوا ليا نفس الحجم. كنستعملوا بالزيت بحال هكا باش ما تكونش لينا القشره قاصحه من الفوق. نحاول نشكل الكره اللي بقات لينا، الكره الرابعه، وغنخليهم هنايا
قصري. غنزيد هاد شويه اللي بقى ليا الهادي اللي كتبان ليا ناقصه، غنحاول نشكلها بحال هكا وغنخليهم، وغنحاول نغطيهم بواحد البلاستيك باش يعاونوني يرطبوا ويعاونوني في الطبخ. غنحاول ناخذ اول وحده غندهن بها صح العمل شويه الزيت، قد ما خليتوهم نتوما ارتاحوا باش يعاونوكم هكا في الطرق كيكون احسن. نحاول نشكلهم على شكل هكا شكل دائري. ما كتناش ليها الخميره كما قلت لكم، حيت الا كتنا الخميره تبقى تقطع لينا العجين وما غاديش تعمل معنا، نعطيوها حقها هكايا فاش كتكون ترتاح في جميع المراحل. فاش كنعجنوا في هذه المرحله ديال هكا باش كنقطعوها في الكراس، اي مرحله باش تعاونكم هكا غير كتشكلوهم ودغيا كيتحلوا. كيف كنعرفوا العجين قد ما ارتاحت قد ما طلعت احسن. وكما شفتوا معايا في المقادير، انا هاد الفينو اللي عندي هنايا درت معاه معلقه صغيره ديال خميره ديال الحلويات باش تعاوني في الخمار. وكتجينا هكا كيجيونا الكويصات ديالنا من الوسط خامرين ومورقين. غنزيد واحد شويه الزيت كما شفتوا في الاول، انا ما درتش الزبده، درت غير الزيت. وهنايا عاد غندير هكا الزبده، نحاول نعطيها حقها الزبده بحال هكا. ان شاء الله هاد الوصفه من الوصفات اللي غيعجبكم وغادي يجيكم ساهلين وكيكونوا بساط وكيجيو رائعين. ان شاء الله غتشوفوا غتجي لكم هاد الوصفه ناجحه. نحاول هكا نطويها وندير ليها الزبده ونعاود ندير ليها هكا الفينو ونطويها، نشكلها على شكل مسمنه بحال هكا وغنخليها ترتاح. وغنشكل وحده اخرى ان شاء الله من بعد ما نشكلها ويرتاحوا ليا نرجع لكم ان شاء الله في المرحله الاخرى. من بعد ما خليت المسمنات ديالي ارتاحوا خداو الوقت الكافي خليتهم، دابا غنحاول نبسطهم. هنايا كيف كتلاحظوا عندي الشكلاط ديال الدهن. يمكن لكم تستعملوا اي شكلاط عندكم، كما يمكن لكم ما تستعملوش الشكلاط الا ما كنتوش الناس اللي كيبغيو. غنبسط هاد المسمنه هكا، نحاول ندير ليها هاد الجوانب نقلبها من الجهه الاخر. كما كنقول لكم نتوما اللي عندكم هكا الوقت كتخليو كل مرحله ما بين مرحله ومرحله كتعطيوها حقها هكايا في الخمر. غنقطع المسمنه بسم الله، نحاول نقطعها على جوج وغنقطعها على 4. غنحاول نبسطها بحال هكا. غناخذ الشكلاط بسم الله، ناخذ جهد معلقه صغيره ديال الشكلاط. الدراري الصغار كيحماقوا على هاد الشهده هادي. نحاول نشكلها هكا كويرات بهذا الشكل وغنبسط اخرى بسم الله اخرى وغندير ليها حتى هي الشكلاط
كما قلت لكم الا مبغيتوش ديروا الشكلاط ما ديروش، ولكن كيجي زوين. تقدروا ديروا اي نوعيه، تقدروا ديروا الشكلاط اللي كيكون على شكل مربعات او الشكلاط الخاص بالكرواسون اللي كيكون طويل، تا هو كيجي رائع. غنبسط الاخرى، ندير الشكلاط هكا في الوسط. كتحاولوا الجوانب اللي كيبانوا لكم هكا غلط حاولوا تبصوها. شفتوا كي كيجيو من الوسط كتبان هكا مورقه. نتوما كتلاحظوا. غنحاول نكمل الاخرى، وغنكمل هاد 4 ديال المسمنات كاملين اللي عندي بنفس الطريقه اللي لاحظتوا معايا. غنكملها بهم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. كنحاول نختصر لكم. غنكمل الكميه الاخرى اللي عندي ان شاء الله ونرجع لكم بالشكل الاخر. شكل كاع الكويرات اللي عندي هنايا المقله ثقيله. يمكن لكم ديروها في لاطه اللي عندكم دايره او في لاطه مربعه. انا غير كنفضل هاد المقله ثقيله حيت هي كياخذوا ثقيله وكياخذوا حقهم في الطياب. غنبدا بسم الله عندها بالزبده. غناخذ هاد الكويرات وما تزيدوهمش، حاولوا تخليو واحد شويه ديال الفراغ ما بيناتهم بحال هكا حيت غير يخمروا. نستفهم كاملين. نحاول انا كناخذهم الا بانت لكم شي وحده الشكل ديالها ماشي دائري نحاول نعاود نشكلهم هكا. لاحظوا كيفاش كيتشكلوا. ونخليو كل وحده نخليو شويه ديال المسافه بيناتهم. ندير الاخرى هكا على شكل دائري. كتلاحظوا انا 4 ديال المسمنات عمروا ليا المقله الكبيره ديال الخبز، وغنخليهم بحال هكا وغنخليهم 10 دقائق يخمروا. عاد ان شاء الله ندخلهم للفران ونتلاقاو من بعد ما يخمروا ان شاء الله. ما خمرات ليا هذوك الرصاد ديالي خليتهم 10 ديال الدقائق. هنايا كاين اصفر ديال البيض مع ملعقه ديال الحليب مع شويه ديال الخل. غندهن كاع هاد الكويصات ديالي. نحاول دائما بحال هاد الحاجات اللي كنخليوهم كيبغيو يخمروا دائما ما كندهنوهم حتى كيخمروا هكا. كياخذوا الوقت الكافي في التخمار. ما كندهنوش الحاجه بحال القريشلات هكا بحال هكا الشهده بحال اي حاجه بدينا ندخلوها للفران، ولكن خاصها تخمر عاد ندخلوها. كنخليوها حتى كتخمر عاد كندهنوها هكا باصفر البيض او باي حاجه بغيتوها. نحاول ندهن ليها هاد الجوانب. انا راه درت الفران يسخن غيطيبوا على عافيه متوسطه باش هكا كياخذوا لينا الطيب. كيطيبوا من الجوانب وكيطيبوا مزيان من التحت. غناخذ واحد شويه ديال الشنجلان. تقدروا ديروا الشنجلان، تقدروا ديروا هكا كاوكاو مهرماش، يقدر ديروا اللوز، تقدروا ديروا اي حاجه تزينوها بهم من الفوق. هنايا عندي هاد المقص غنحاول ندير لهم واحد التشكيل هكا بالمقص. نحاول نقطعهم هكا كيجي واحد الشكل. دير هاد التقطيعه من الفوق زوين. ولكم الاختيار تقدروا ديروا هكا، تقدروا ديروا تخليوهم غير كريسات هكا علامات زائد. غندخلهم ان شاء الله للفران وغنتلاقاو من بعد ما يطيبوا ان شاء الله ونوريكم كيفاش طلعت لينا الشهاده ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله من بعد ما طيب، من بعد ما تبعتوا معايا جميع المراحل ديال تحضير الشهاده اللي كتطلع هكا. كتطلع رائعه وكتجي مقرمشه وفي نفس الوقت كيف غتلاحظوا معايا
كتجي هكا مورقه من الداخل. كنتمنى ان شاء الله تجربوها حتى نتوما وتجيكم مزيانه. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.